بيناتنا، قلتي لي واحد السيد بغى يغتصبني وضربني. واحد المرة انا كنت هابطة مع ديك الهبطه ديال سيدي مومن، حط عليا من الفوق غادي يتابعني، حيت عرف ما عندي حد، انا كاريه. واحد الراوده هكا بغى يلحقنا الروضه، بغى يدخلني يجرني كل انا نشوف واحد الناس برك حدا واحد الجرده، انا بانوا لي وانا نمشي نجري عندهم. ملي لحقت حداهم الناس ما فكوني ما والو. هذا ملي ما رضاش، حيت ما مشيتش معاه، مشيت عند الناس ما رضاش، عرفت ضربني بواحد الكروشي هنا. انا فشي كاع تفرقت وجهي ولا الدم. مشيت طلعت له واحد الجرده، بقيت كنبكي، صافي بقيت كنبكي وجيت. يعني ضربتيها، حشومه عليك الضربه، لا حول ولا قوة الا بالله، حيت مسكينه ما عندها لا باها لا امها. شدني من شعري وضربني. ما كنتي واحد المرة ضربني هكاك، واحد المرة بارك كان واحد قدام واحد المعلم نقلب على خدمه، هو يجي عندي قال وبغيت انا يبدا يعاير فيا. هو السيبه شوف شنو يبدا كيعاير فيا. ناري ناري، ما مشيتيش ديكلاريتي؟ ما مشيتش، ما عندك اللي يوقف معك اصلا. بالعكس بالعكس، حسنا هاد المرة الا تعرضتي للعنف ولا شي حاجة سيري عند رجال الامن. علاش الاسم الامن الوطني باش يحميك ويحميوني. بالعكس كون مشيتي عند رجال الامن غادي يمشيو معاك ويشدوه. هاد المرة الا ضربك شي واحد سيري عندهم. ما مشيتش. لا هاد المرة حسنا الا ضربك شي واحد سيري عند رجال الامن، قول لهم راني تعرضت، كنت غنتعرض للاغتصاب، راه غيمشيو معاك. ترى بزاف ديال المرات. واحد المرة ثاني جاية كان عندي تليفون صغير، لقيت واحد الواحد كيتشمكر داخل هكا، عاد حيت انا كتبان عليا درويشه فهمتي. عاد تتبعني خاد لي التليفون، قال لي عطيني النمرة، قلت لي ما عطاش، قال لي ها التليفون، قلت لي غادا للدار، قال لي ها هو التليفون عندي، تتمشي للدار ورجعي خذيه. عاد تبعني واحد السيد فكني. ناري ناري، يعني واحد المرة ثاني جاية مع العشية باغا هادشي علاش اشنو وقع؟ باغا نتقدى ثاني، جاية مع العشية خوا السوق، جاية ورايا عاد لقيت واحد الواحد كيخلع، انا ما عمري شفت ديك المناظر، وجهه كاع مقطع. خلعني، قال لي يلاه عاودي معايا، قلت لي فين غنمشي معاك؟ هز واحد كيلو ديال المطيشه، قلت لي راه عندي دارنا، قلت لي ابي العاني باش ما يضربنيش، لا عايرته ما يضربنيش حيت هو مقرقب، قلت لي غنمشي نلحق للدار هذا الشيء ونجي عندك دابا. بقى تابعني حتى للحانوت، كنت باغا ناخذ الحليب باش ما نمشيش عند مول الكري يشوفوا تابعني يديروا لي مشكل. هادشي بن سليمان هنا في الدار البيضاء. الدار البيضاء. بغيت ناخذ الحليب تبعني خاد الحليب ودا يشتت الدار لقى الشوهه، ولحقت عند مول الكرا، عاد دخلت انا وجرى عليه وجرى عليه. وقال لي تخرجي، قال لي انا حاضي معاك. مسكينه يعني والله. يعني انت درويشه بزاف. كنبان انا درويشه، كيحاقرو كيشوفوا شي وحده دايرة ما كيقدروش يلحقوا لها، انا ديما كيحاقروني. تخيل العيالات في الخدمة كيحاقروني، كيشوفوني درويشه ما كنهضر ما والو، حيت انا شوية معقدة ما كنهضر ما نتحداش مع العيالات ما كندوي معاهم، كيحاقروني كيشوفوني درويشه كيحاقروني، يمشيو يحرشوا عليا، يعطوني الخدمة بزاف ويقولوا هما اللي خدموها. يعني تيحرشوا عليك معلم. اي يقولوا يخدموا انا الخدمة، يعطوني الخدمة يقول لي لا احنا اللي خدمناها باش انت هما ياخذوا الفلوس. ايه مسكينه. واش بغيت تقولي لهاد الناس هادو؟ نقول لهم الله يهديكم. والله انا دابا انا نقول لك واحد الحاجة، عييت من هذا الشيء، تمحنت والله تكرفست، عرفتي ما عمري في حياتي شريت شي ماريو. تخيل واحد السيدة شرات لي ماريو، تحولت تهرس لي، بقيت كنبكي مسكينه. حيت انا اصلا كانت عندي مانطا وبونجا، حيت عارف راسي فيما نمشي ما عنديش باش نخلص كرا، نهز المانطا بونجا حيت خفيفة، ما عندي اللي يجيب ليا فاش نهز الثقل، ما عندي اللي يجي يهز ليا، ما عندي حد. و دابا علاش انا دابا كيبغيو الناس يشريو ليا ماعن كنخليهم في داك البيت وكنخرج. علاش؟ حيت ما عنديش اللي يهز ليا، عندي خويا اللي يجي يجيب شي حاجة يهز ليا تقول عندي. يعني تقول ما تتقديش تهزي. ما هو ماريو شراو ليا غير الناس تهرس. مسكينه. حوايجي عزاز عليا ماعني كنبقى نبكي ما كنخليهم، كنشريهم غير بزز كنبقى. ما مريضاش احسن. ما مريضاش نفسانيا ولا شي؟ ترى انا اصلا معقدة. معقدة. مريض. يعني انت بعقلك ولكن غير لا انا بعقلي، غير انا شوية تعقدت نفسانيا، حيت انا اكتئاب. ملي كنت صغيرة ما كنتش كنخرج من الدار، انا راه مشيت كازا ولات عندي 20 عام. مسكين. ما كنتش كنخرج، كنشوف الدريات كيمشيو للبحر كيخرجوا مع عائلاتهم، كنشوف انا بعدا والدين جديرن على ولادهم كيخرجوهم، انا ما عنديش. انا واحد المرة كنت مريضه، ناض فيا واحد الولسيسه. حيدتيها ولا مازال؟ وانا كنت مخلوعه، انا عندي مرة كنتخلع من شي حاجة كنخاف، ناضت فيا وبقيت في الليل كنبكي، قلت ناري يكون فيا سرطان شي حاجة باش نمشي للطبيب وباش انا واحله في راسي. بغيت شي واحد يجي، الوالدة تقول لي مالك بنيتي، تخفف عليا تقول لي ما كاين باس والو. مشاو هما نعسونا، بقيت باركه بوحدي ما ندير، بقيت كنبكي نبكي نبكي، مسكين. ما نعست حتى الربعه مشيت نعس، حيت عرفت ما عندي حد، فهمتي.